الجلاش محشي بالبسبوسه وكريمه الكاستر. ان شاء الله الفيديو عجبكم. قبل ما نبدا في الفيديو ونقول المقادير بتاعتنا والمكونات اللي احنا هنستخدمها، ما تنسوش تشتركوا بالقناه وتفعلوا الجرس وتدوسوا لايك علشان يوصلكم كل جديد من الفيديوهات اللي انا بعملها. وتعالوا يلا يا حبايب قلبي نشوف المكونات بتاعتنا اللي احنا هنستخدمها. طبعا هنا معايا جلاش ومعايا بسبوسه جاهزه عملتها في البيت، ومعايا اي مكسرات انت تحبيها. انا استخدمت زبيب وسمنه على حسب ما ياخد الجلاش بتاعي وكريمه الكاستر. بس دي مفيش اسهل منها، وان شاء الله يبقى معاكم جلاش مورق كده وطعمه جميل. اول حاجه هنا هجيب الجلاش بتاعي، هنجيب كده ورقتين مع بعض. بسم الله بسم الله. طبعا هجيب المكونات دي بتاعتي واحطها كده على جنب علشان اعرف اني اشتغل براحتي بالشكل ده. ونجيب بقى الجلاش بتاعي بسم الله ونحطه كده بالشكل اللي انتوا ده شايفينه. هنجيب اول ورقه وندهنها سمنه. طبعا يا جماعه الحاجات دي اللي قدامي هحطها كده على جنب بس علشان مضايقاني حبه اهو. بس دلوقتي هنعرف نشتغل كويس جدا مع بعض. اول حاجه دلوقتي هنجيب السمنه بتاعتنا وندهن بيها ورقه الجلاش بسم الله بالشكل ده. طبعا هي اتقطعت فعادي اهو. بجد يا جماعه احلى جلاش تعملوه. بعد كده هنحط الورقه التانية من الجلاش بسم الله. هنبدأ بقى نحطها بسم الله اهو. بعد كده ندهن سمنة بسم الله الرحمن الرحيم بالشكل ده. وطبعا يا جماعة السمنة هتتصفى دلوقتي. هنبدأ نضيف ايه؟ هنبدأ نضيف كريمة الكاستر بتاعتنا بسم الله. ان شاء الله كريمة الكاستر هعملها لكم كده في فيديو. نحطها كده شايفين بقى الشكل الجميل. طبعا دلوقتي هنبدأ نضيف البسبوسة بتاعتنا. نجيب معلقة ونبدأ نضيف البسبوسة. طبعا هضيف شوية شوية بالشكل ده. وكده زي ما انتم شايفين ضفنا البسبوسة. دلوقتي هنضيف اي مكسرات عندنا بالشكل ده، وهنبدأ طبعا نلف بسم الله بالشكل ده. ونخرج طبعا الهواء ونلف رول اهو. ان شاء الله يبقى معانا مورق كده وجميل اهو الشكل اللي انتوا ده شايفينه. شايفين بقى معانا ازاي حلو جدا وجميل قوي. طبعا ده يكون شكله بعد ما لفيناه بالشكل اللي انتوا ده شايفينه. طبعا يا جماعه هكمل باقي الكميه بتاعتي بنفس الطريقه اللي انتوا شفتوها دي معايا وارجع لكم تاني. يا حبايب قلبي طبعا بعد ما لفيناه وقطعناه بالشكل اللي انتوا ده شايفينه، دلوقتي هنبدا نضيف كده من على الوش ندهنه بسمنه عاديه خالص، سمنه سايحه بسم الله
طبعا بعد ما ادهن كل الجلاش بتاعي هدخله الفرن، وبعد ما ادخله الفرن ممكن نلاقي سمنه زايده منه هنصفيها، وبعد ما اصفيها ويستوي وادخله الفرن يا حبايب قلبي ارجع لكم تاني. شايفين يا حبايب قلبي؟ يلا على طول اهو مطلعينهم من الفرن. دلوقتي طبعا هنزقيهم بالشربات. شرباتنا عبارة عن ايه؟ عبارة عن كوبايتين سكر، كوبايتين مية، وكمان فانيليا، ومعلقة من عسل الجلوكوز، و كم بس قطعة من البرتقال لو مش عايزينه استغنوا عنه، بس هو بيدي طعم كده جميل اوي. اهو هنسمي الله ونبدأ نزقي الجلاش بتاعنا وهو سخن. لازم بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم بالشكل ده. شايفين يا حبايب قلبي؟ طبعا بعد ما زقينا الجلاش بتاعنا بالشربات، شايفين بقى يا جماعه جماله والطعم، مش قادره اوصف لكم جماله ازاي. يا رب الفيديو عجبكم. طبعا لو عجبكم ما تنسوش تشتركوا بالقناه وتفعلوا الجرس وتدوسوا لايك علشان يوصلكم كل جديد من الفيديوهات اللي انا بعملها. واشوفكم بخير وباي.